هي الحرية ما يصبو إليه العراقيون بعدما امتلأت السجون بالضحايا والبريئين، في ظل عملية سياسية شرعت المادة الرابعة للإرهاب والتي تحولت سيفا مسلطا على الرقاب وفقا لمراقبين. آلاف العراقيين يقبعون في السجون، خرج ذووهم متظاهرين في بغداد مطالبين بالعفو العام عن أبنائهم، والذين غالبا ما سجنوا نتيجة وشاية مخبر سري وفساد نظام أمني وقضائي، ذلك كما تؤكد تقارير لمنظمة هيومن رايتس ووتش. معذبين عذاب، ابصم ابصم يابا، ما عندي شيء، انا شكو عندي على ابو مخبر سري. يابا تعال، المخبر السري هو وين؟ هو اشتغل شغله شهر واحد وبطل من عنده، وتهمه لك اياه تهمه باطله باطله، قاعد ويا الشباب بس، هاي قاعدة شباب، لا حبوب لا كبسله لا دنيا، كل شيء ما لك الله، كل شيء ما عنده، كل شيء ما عنده. ابني جته شغله لفوها عليه اصدقائه والضباط، الضباط بمركز الرشاد رادوا فلوس، قالوا بال10 بالليل، ما خليت باب ما دقيت على 40 ورقة حد الثاني، خليت ابني 3 ايام لقيتهم مسافرين لغير مركز. أطفال وشيوخ وأمهات على فراش المرض لم يمنعهم ذلك من الخروج ورفع أصواتهم عاليا مع التقارير التي تؤكد تعرض أبنائهم المعتقلين للتعذيب والأمراض السارية وخطر فيروس كورونا، والتي غالبا ما تودي بحياتهم. قبل اسبوع توفى واحد، تدرن دكتور السجن يقول له شو اسوي له؟ ما عندي شيء اريد اسوي له، وعافوه بالبطانيه ينقلوه الى حين مات بالرصافه الثالثة. نطع عناوين عندنا بالتاجي، عندنا بسجن الحوت بالناصريه، يومية يومية لو تدرن لو تعذيب لو خو وذول اللي ناخذوا من هشام اللي بالبصرة ولا البقية المدير العام، مو من اثر التحقيق والتعذيب توفوا. يعني عوائل عندنا ما عاد تقدر تدبر الكروه، والسجناء جاي يتعرضون صراحة، جاي يتعرضون الاذية وتعذيب، وجاي الامراض فاتكه بيهم. انت تدري البارحة تقرير يقول المعتقلين ماكو واحد وزنه تتجاوز 50 كيلو. حتى القضاء في العراق شريك في هذه المأساة، مع محاكمات تشير تقارير حقوقية إلى أنها شكلية تبنى على اعترافات انتزعت تحت التعذيب، لتصل الأحكام إلى السجن المؤبد أو الإعدام. لكن الأغرب في حالة القضاء في العراق هو عدم تنفيذ أحكام الإفراج وإبقاء المحكومين سجناء رغم صدور قرارات بالبراءة. بريء، خطيه حتى صوته ماكو، ما يقدر يحكي، وكاني انا احكي ببكانه. بريء، عنده تنازل وعنده كل شيء وعنده ادلة كلها، متهم بريء، لا صار له سنة بالسجن وعنده براءه من القاضي، ليش ما يطلع؟ هاي مو تجارة؟ مو 20 دولار على كل نزيل؟ هاي مو عندنا احنا اقتصادنا منهار؟ شلون تبني وطن؟ ويبقى العراق رهينا لمظالم مستمرة ومتجددة يوميا تشحن أهله بالحزن والغضب ضد الفساد والظلم الجاري. ولعل أهم ما يجذب من يتظاهر حاليا أمام نصب الحرية في بغداد هو تكرار ذات المشهد للافتات والنساء المنتفضات وكسر قضبان السجن، ممهدين لنقطة تحول إلى السلام والازدهار، وهو ما ينتظره العراقيون منذ سنين.